اهلا وسهلا بيكم في قناه صحه وتخسيس. معاكم دكتور حنس حشمت. النهارده يا جماعه هنكمل سلسله فيديوهات التوعيه الصحيه اللي ابتديناها مع بعض على قناه صحه وتخسيس. الناس اللي اول مره تشوفنا يا جماعه القناه بتقدم مجموعه متنوعه من الفيديوهات الخاصه بصفه عامه عن الصحه والتخسيس بصفه خاصه. يا ريت يا جماعه نرجع نشوف المحتوى من الفيديوهات اللي بنقدمه على القناه. لو عجبنا المحتوى ما ننساش نضغط لايك للفيديو ونشترك في القناه ونفعل زر الجرس عشان يوصلنا كل فتره فيديو جديد خاص بالصحه بصفه عامه والتخسيس بصفه خاصه. ويا ريت يا جماعه ما ننساش نشارك القناه لكل اصحابنا عشان الناس كلها تستفيد. الناس المشتركين معايا، الناس المتابعين معايا على القناه، عارفين ان احنا الحلقات اللي فاتت كنا بنتكلم على الكحه، وعدتكم الحلقه دي ان احنا نتكلم على السعال الديكي. النهارده يا جماعه هنتكلم على السعال الديكي، هنعرف ايه هي اسبابه، هنعرف ايه هي طرق العدوى او بينتقل ازاي من شخص لاخر، ايه هي عوامل الخطر، ايه هي اعراضه عشان اعرف ان انا عندي السعال الديكي ولا لا. هنعرف كمان ايه المضاعفات بتاعته، امتى لازم اروح للدكتور. هعرف طرق التشخيص اللي بيقوموا بيها بعض الاطباء علشان ياكدوا الاصابه بعدوى السعال الديكي. هنعرف كمان الادويه وطرق العلاج بتاعه السعال الديكي، واعمل ايه انا كشخص لو انا مصاحب او مختلط مع شخص اتصاب بالسعال الديكي. كل ده هنعرفه في الحلقه دي، ولكن بعد. ورجعنا لكم تاني بعد الفاصل. اهلا بيكم مره تانية في قناه صحه وتخسيس. دكتور، ايه هو السعال الديكي؟ بنقول عليه يا جماعه بنسميه الووبنج كاف او بنسميه البرتاسس. ده عباره عن مرض شديد العدوى، يعني حاجه معديه بيصيب الجهاز التنفسي. بيتميز ان فيه كحه متقطعه بس شديده، بيتخللها صوت شهيق، بيبقى فيه صوت شهيق عالي النبره يشبه صياح الديك، ومن هنا جاءت التسميه. بس بتلاقي الانسان اللي عنده السعال الديكي يا جماعه عنده صعوبه ان ياخد نفسه، وفي صفير في الصدر بتاعه. يعتبر مرض من احد امراض الطفوله قبل ما يكتشفوا لقاح للمرض. طيب ايه هي اسبابه يا دكتور؟ اسبابه بكتيريا بتسمى بورديتيلا بيرتاسيس، واتسمت بالاسم ده يا جماعه لان اكتشفها العالم والباحث بورديت سنه 1906. البكتيريا دي بتوجد فين؟ بتوجد في الافرازات الانفيه والفم وافرازات المجاري التنفسيه لما يجي المريض يعمل بصاق من بقه، او خاصه بعد ما يكح بيبقى البصاق ده موجود فيه البكتيريا دي، وبتبقى معديه لو حد لمس الافرازات دي بتاعه المريض. بعد كده نخلي بالنا ان في مرض مشابه لمرض السعال الديكي بنسميه نظير الشهوق اللي هو بارابرتوسيس، وكمان التهاب القصب التشنجي اللي هو سباستيك برونكايتس. المرضين دول يا جماعه شبيهين جدا بمرض السعال الديكي. طيب طرق العدوى ازاي؟ بينتقل عن طريق ان الشخص المصاب السعال او عطس، والشخص الثاني اتنقلت له هذه الافرازات عن طريق اللمس او غيره. المريض بيظل بينقل العدوى لمده 3 اسابيع من بدايه الكحه عنده، يعني يفضل ينقل العدوى للناس اللي حواليه خلال 3 اسابيع، يعني 21 يوم من بدايه السعال. طيب ايه هي عوامل الخطر اللي انا ممكن اقول ان انا ممكن اتصاب بالسعال الديكي؟ اول حاجه الاطفال الصغيرين جدا قبل ما يكملوا دوره التطعيمات بتاعتهم، 40% منهم بيبقوا اقل من 6 شهور، وفي نسبه 70% بيبقى تحت 5 سنوات. كمان المراهقين يا جماعه والناس الكبار علشان مناعتهم بتضعف، وبينتهي مفعول تحصين اللقاح بتاع السعال الديكي. طيب دكتور بعد اذنك، ايه هي اعراض السعال الديكي؟ الاعراض بتاعته يا جماعه بتبقى في 3 مراحل. المرحله الاولى بتحدث الاصابه يا جماعه وبتبتدي تظهر عند الاعراض بعد 7 ل 10 ايام. الاعراض بتاعته بتبقى شبيهه باعراض الزكام، بيبقى فيه رشح واحتقان بالانف، العينين حمراء فيها دموع، في حمى، في كحه. والمرحله الاولى دي بيبقى مدتها اسبوع. المرحله الثانيه بتبتدي بعد الاسبوع، بيبتدي يحصل تراكم المخاط السميك داخل المجاري الهوائيه، وبالتالي تبتدي معايا او مع الطفل او مع المصاب كحه شديده ومستمره لفتره طويله. الكحه دي للاسف بتسبب ان هو يرجع، تسبب القيء، والقيء طبعا بيزود لي الجفاف. بيحصل كمان في الطفل او في المصاب ان هو يكح
لحد ما وشه يحمر او يزرق، بيحصل احمرار وزرقان في الوجه، في ارهاق شديد، تنتهي بصوت شهيق مرتفع الطبقه اثناء نفس الهواء التالي اللي بيجي في صوت صياح الديك اللي جات منه التسميه زي ما قلت لكم بعد شويه. خلي بالنا ان بعض الاطفال ما بتكحش ابدا في المرحله الثانيه، وبس بيبقى عندها في صعوبه في التنفس او يتوقف عندها التنفس بشكل مؤقت، لكن نادرا في المرحله الثانيه ما يصاب المريض بالحمى، لكن السخونيه بتبتدي بس في اول اسبوع، لكن في المرحله الثانيه ما بيبقاش فيه سخونيه، وبتستمر المرحله الثانيه من 4 ل 6 اسابيع، يعني من حوالي شهر لشهر ونص. نوبة السعال اللي بتيجي او نوبة الكحة اللي بتيجي بتتكون من 5 سعالات، يعني 5 كحات متتالية قوية وسريعة. المرحلة الثالثة فيها بتقل حدة السعال او شدة الكحة بتقل، وبتنتهي خلال شهر. طيب انا ما عالجتش السعال الديكي، يا ترى ايه هي المضاعفات؟ بالنسبة للكبار بيحصل كدمات، تشققات بالضلوع، بيحصل فتق بالبطن، بيحصل تمزق للاوعيه الدمويه في جلد العين، تلاقي العين لونها ابيض. بالنسبه للرضع بتبقى المضاعفات شديده، يعني زي الرضع اللي سنهم اقل من 6 شهور للاسف بيحصل عندهم التهاب رئوي، نيمونيا، تباطؤ او توقف التنفس، بيحصل عندنا جفاف وفقدان الوزن بسبب صعوبات التغذيه ما بنعرفش الام ترضعه، بيحصل عنده التهاب في الاذن الوسطى والتهاب في الشعب الهوائيه، وبيحصل عنده نزيف تحت الجلد ونزيف من العين ونزيف من المخ نتيجه زياده الضغط داخل الجسم بسبب شده الكحه. الوفاة بتبقى نادرة ولكن أحيانا بتحدث بين الأطفال الرضع. طيب دكتور إمتى أروح للدكتور؟ إمتى لازم أروح للدكتور؟ ومين الطبيب المختص إنه يعالج السعال الديكي؟ أول حاجة لازم واحد يكون مختص بالأمراض المعدية. أول حاجة أروح للدكتور لو الطفل أو المصاب عموما في قيء، الوش بتاعه اتحول للون الأحمر أو الأزرق، أو البشرة بتاعته اتحول لونها، التنفس بصعوبة، لقينا حصل انقطاع للتنفس عنده بشكل ملحوظ، حصل حسيت بصوت الاستنشاق بصوت مصحوب بصوت الشهوق او بصوت صياح الديك، يبقى دي حالة معروفة ان هي حالة عدوى السعال الديكي، فلازم اروح بيه للدكتور. في حالات في السعال الديكي بتستدعي طلب الرعايه الطبيه الفوريه، زي ان الطفل يتوقف عن التنفس، محتاج ان انا انقله طبعا على الرعايه عشان اعمل له انعاش قلبي رئوي. كمان لو في ظهرت عندي علامات الاصابه بمتلازمه الضائقه التنفسيه اللي بنسميها acute respiratory distress syndrome، كمان لو ظهرت عند الطفل علامات الجفاف زي فقدان الوزن، جفاف الاغشيه المخاطيه، وتلاقي الطفل يبكي بس من غير ما ينزل دموع. دكتور ازاي الدكتور بيشخص السعال الديكي؟ اول حاجه التشخيص بتاعه عشان تبقوا عارفين يا جماعه صعب جدا في المراحل الاولى، لانه بيتشابه العلامات والاعراض بتاعته مع امراض الجهاز التنفسي زي البرد والانفلونزا والنزله الشعبيه، لكن في دكاتره بتقدر تشخص من صوت السعال، اول ما الطفل يكح قدامه يعرف على طول ان ده مصاب بالسعال الديكي. طيب ايه الفحوصات اللي ممكن يعملها؟ اول حاجه ممكن يعمل لي مزرعه اختبار الفم والحلق، مسحه من البلعوم الانفي. البلعوم الانفي يا جماعه اللي هو منطقه تلاقي الانف مع الحلق، المسحه دي بتطلع ايجابيه لو كان المرض في المرحله الاولى او الثانيه، وبتطلع سلبيه لو كان في المرحله الثالثه. وممكن كمان ناخد مخاط من الانف والحنجره. احيانا دكتور بيعمل فحص عام مش خاص بالسعال الديكي، ان هو يعمل اختبار دم اللي هو CBC عشان يشوف عدد كرات الدم البيضاء، بنلاقيها زايده نتيجه وجود عدوى والتهاب في الجسم. احيانا بنعمل الBCR اللي هو تفاعل البلمره التسلسلي اللي هو البوليميريز تشين رياكشن عشان ناكد الاصابه بالسعال الديكي. احيانا برضو بنعمل اشعه سينيه على الصدر لمعرفه وجود التهابات او سوائل في الرئه. طيب دكتور انا عايز اقي نفسي من السعال الديكي، اول حاجه اعملها ايه؟ اول حاجه يا جماعه لقاح السعال الديكي، وده نوعين، نوع بنديه للاطفال الصغيرين والرضع، وده يا جماعه بنديه مع لقاحين مرضين خطيرين، الدفتيريا اللي هو الخناق والكزاز او التيتانوس، وده بيتكون من 5 جرعات، بدي جرعه عند الشهرين، وبدي جرعه في ال4 شهور، وبدي جرعه في ال6 شهور، وبدي جرعه ما بين 15 شهر ل 18 شهر، والجرعه الخامسه بديها من سن 4 سنين ل6 سنين. وده يا جماعه بنسميه
الدي تيب. في نوع للكبار بنسميه تي ديب. الصغيرين يا جماعه بنسميه دي تيب، لكن بتاع الكبار بنسميه تي ديب. طيب الحقن المعززه اللي انا لازم اخدها خلال فتره حياتي علشان امنع الاصابه بسعال الديكي. اول حاجه لازم تعرفوا يا جماعه ان الاصابه بهجمه واحده من السعال الديكي ما بتمنحنيش مناعه كامله ومدى الحياه ضد المرض، لكن الهجمه الثانيه بتاعت المرض او الاصابه الثانيه بتاعت المرض غالبا ما بنقدرش نشخصها على ان هي سعال ديكي. خلي بالكم في ناس كبار السن، لان بتبقى خفيفه طبعا، الاعراض بتاعتها بتبقى خفيفه غير الهجمه الاولانيه. خلي بالكم كبار السن اللي هم بيعانوا من التهاب رئوي مترافق مع المشي اللي بنسميه الووكينج نيمونيا، تلاقي الراجل الكبير في السن بيمشي، اول ما يمشي شويه تلاقي فيه نهجان كده في صدره بنسميه التهاب رئوي مترافق مع المشي. هم في الحقيقه اصلا مصابين بالسعال الديكي، ولكن الاصابه بتاعتهم خفيفه نتيجه ان هم خدوه قبل كده. تمام. لكن طبعا صعوبه التشخيص ما حدش بيقدر يجي في دماغه ان هو فعلا ده عنده السعال الديكي. طيب المناعه من اللقاح المفروض بتقل عند من 11 سنه ل 18 سنه، عشان كده بينصح ان احنا نلقح الكبار كل 10 سنين عشان نمنع انتقال السعال الديكي للاطفال الرضع. يعني ممكن ادي جرعه بعد ال 19 سنه، وممكن ادي جرعه للناس اللي اكبر من 65. كمان بالنسبه للحوامل بدي جرعه للحوامل في الاسبوعين من ال 27 وال 36 من الحمل. طيب الاثار الجانبيه بتاعه اللقاح يا دوب بتعملي شويه حمى، شويه صداع، شويه تعب، في تقرح مكان الحقن اللي بتاخد فيه. لكن منظمه الصحه العالميه بتقول ان التطعيم مهم جدا يا جماعه، انه منع سنه 2008 حوالي 687 الف وفاه، وتراجعت معدلات الاصابه في امريكا. امريكا سنه 2013 سجلت يا جماعه 28 الف حاله اصابه بسعال الديكي. خلي بالكم سعال الديكي عامل زي الكورونا، ممكن يقدر يعمل جائحه بين الاشخاص غير الملقحين كل سنتين او 4 سنوات. طيب دكتور بعد اذنك العلاج بتاع السعال الديكي، اول حاجه يا جماعه الراحه. لو الطفل يا جماعه اعمل معالجه ورديه وارطب الجسم. لو الطفل ما بيقعدش في اكل في بطنه او المريض ما بيقعدش اكل في بطنه، اشربه الميه كتير جدا او شرب السوائل بكثره زي الميه، العصاير، اليانسون، البابونج، الكراويه. لازم اراقب علامات الجفاف زي الجفاف الشفايف يا جماعه، او زي ما قلت لكم من شويه البكاء بدون دموع وقله تكرار التبول. زي ما قلت لكم ممكن اعلق محاليل ورديه في حاله عدم الاحتفاظ بالسوائل والاكل في البطن. كمان اعمل عزل يا جماعه، الصغيرين بعزلهم في مستشفى، الكبار ممكن اعزلهم في البيت. اقي نفسي من انتقال المرض عن طريق ان انا اغطي الفم لما اجي اكح، واغسل ايديا، وارتدي ماسك يا جماعه. خلاص احنا اتعودنا على الحاجات دي بسبب ظروف الكورونا. لو انا متواجد مع ناس تانية اتناول وجبات صغيره بكميات قليله جدا عشان اتجنب ان الطفل او الانسان ده يرجع بعد الكحه. والوجبات يا جماعه لازم تكون طبعا صحيه غير دسمه زي الخضروات والفواكه. انظف الهواء والبيت يا جماعه من المهيجات اللي ممكن تهيج لي الكحه زي الدخان والغبار، الابخره بتاعه الاكل اللي موجوده في المطبخ ابعد المريض عنها. استخدم مرطبات في غرفه النوم علشان احافظ على رطوبه الهواء، ده حاجات يا جماعه بتقلل لي السعال الديكي. او استعمل جهاز التبخير اللي هو بيسموه في بعض الدول المرزاز عشان اهوي الرئتين المتهيجه وممرات التنفس، وافكك الافرازات بتاعه المخاط السميكه اللي موجوده في الجهاز التنفسي. في الحالات الشديده للاطفال الرضع يا جماعه بضطر ان انا للاسف يتحجزوا في المستشفى واعمل لهم حاجه اسمها ميكانيكال فنتيليشن اللي هو تنفس صناعي في حاله انقطاع النفس اللي هو الابنيه، او الفشل التنفسي اللي هو الريسبيراتوري فيلير، او لا قدر الله لو حد كان حصل له نيمونيا اللي هو التهاب رئوي. طيب دكتور انا دلوقتي اتخلطت مع حاله فيها سعال ديكي، هل في ادويه وقائيه في حاله الاختلاط بشخص مصاب بالسعال الديكي؟ يا جماعه ممكن ادي مضادات حيويه عشان اقتل البكتيريا. المضادات الحيويه دي بتزود سرعه الشفاء
طب ايه هي نوع المضادات الحيويه؟ نوع اسمه الماكروليدز. الماكروليدز زي اللي بناخده في الكورونا اللي هو الازيثروميسين، وده كان انا عامل عليه فيديو، هحط لكم اللينك بتاعه اسفل الوصف. كمان في انواع تانية، ديموكلو سايكلين، في كلاريثروميسين، في اريثروميسين. اي نوع من انواع المضادات الحيويه الماكروليدز ينفع يا جماعه ناخدها لعلاج او للوقايه من السعال الديكي. في عندنا مضاد حيوي تاني اسمه ترايميثوبريم سلفاميثوكسازول، او بنسميه سبترين او سبتازول. ناس كتير تعرفوا، ناس كتير بتاخد الادويه دي يا جماعه، لكن ما ينفعش اديه للاطفال اقل من شهرين ولا للحوامل والمرضعات. خلي بالنا يا جماعه من حاجتين، ان في السعال الديكي انا مش بوصي، ما بستعملش حاجه فيها كورتيزون، وما بستعملش حاجه فيها موسع للشعب الهوائيه، وما بستعملش مضادات السعال، لان ما ينفعش اوقف السعال يا جماعه خالص، ولا بستعمل مضادات الهستامين. طرق العلاج زي ما ذكرناها في الفيديو. اتمنى ان الفيديو يكون عجبنا. لو عجبنا الفيديو ما ننساش نضغط لايك للفيديو، اشترك في القناه ونفعل زر الجرس عشان يوصلنا كل فتره فيديو جديد خاص بالصحه بصفه عامه والتخسيس بصفه خاصه. ويا ريت يا جماعه ما ننساش نشير القناه لكل اصحابنا عشان الناس كلها تستفيد. شكرا لكم، كنتوا في قناه الصحه والتخسيس، كان معكم دكتور حنس حشمه. الف سلامه.